لو انت كدبت في كلامك وانا من حبي فيك صدقت، فصدقني انت شيء خلصان، وانا من اللحظة دي نسيتك. لو انت شفتني سهلة ومتاحة ومنفعكش حياة، فواحد برضو يشبهلك محبش عمري يبقى معاه. من جور الرخيص يرخص وحتى ان سعره كان غالي. مش انت البيت ولا الفرحة ولا الجاي اللي بستناه. طلعت عبيطة كالعادة وعارفة عيوبي ومشاكلي. بتعلق بسرعة بناس لا هم طباعي ولا شكلي.